اسمه Maintenance Asset Managers، وده من الكاتيجوري او الفاميلي بتاع Maintenance Asset Management Software. لو انت عندك assets سواء كانت صناعية او في مجال الطاقة او مدنية او خطوط سكك حديدية في اي مجال من المجالات، والاسيتس ديت موجودة في عدة لوكيشنز. اوكي، فانت بتبقى عايز تعمل لها سيستم للصيانه بتاعتها فور نون ستوب اوبريشن، عشان ما توقفش جدا، عشان تعمل لها الصيانات الوقائيه. طبعا ده يلتزم منك ان انت يكون عندك قطع غيار، ستور لقطع الغيار، انفنتوري بارتس، علشان تقدر تعمل الصيانات الوقائيه دي للاشياء دي كلها. فانت عندك قطع غيار، فبتبقى انت عايز مديولز من المديولز اللي هو يبقى مسؤول عن التحكم ومتابعه قطع الغيار اللي عندك في المخزن، اسعارها قد ايه، ازاي نقدر نعمل لها لاوردرنج، ازاي نخلي بالنا نعمل كنترول عليها، الورك اوردرز الاسيت بتاعتنا خدت انفنتوري بارتس قد ايه، وهكذا. طبعا في فتره من الفترات بتحتاج ان انت تشتري قطع الغيار اللي انت عند الري اوردر ليفلز، فبتحتاج ان انت تبعت ريكوست فور كوتيشن للسبلايرز بتوعك لقطع الغيار المختلفه، وتطلع بي اوز. فدي لاداره عمليه الشراء والاوردرز، ودي لاداره الاستوكات. وهنا الليسته بتاعت الاسيتس بتاعتك، مواصفاتها، اللوكيشن فين، المواصفات الفيزيكال بتاعتها، وهكذا. اوكي، طبعا انت كمان بتحتاج يبقى عندك مينتننس تيم. فالمينتننس تيم ريكورد اللي هو موديول 3 ده بيبقى فيه كل الانفورميشن عن المينتننس تيم بتاع الشركه بتاعتك او المؤسسات المختلفه، نوعيتهم ايه، مكانهم فين، الجوب تايتلز، بيعملوا ايه، الدنيا ازاي، الورك اوردرز اللي اشتغلوا فيها، التريننج اللي خدوها، هكذا. نتيجه ان انت بيبقى عندك مينتننس تيم وورك، وعندك اسيتس، وعندك انفنتوري، بتقدر تطلع الورك اوردرز والاوردرز بتاعت الصيانه الوقائيه، اللي هو بيبقى انكلودد بقى جواها الاسيتس اللي انت عايز تعمل لها ورك اوردرز، سواء كانت سيرفيسز او صيانه وقائيه او وات ايفر، وجواها القطع الغيار اللي انت محتاجها للورك اوردر دوت، والمينتنس تيم بتاعك. وطبعا انت في الورك اوردرز موديولز ده بيبقى عندك تقدر بتتراك كل الورك اوردرز اللي انت عملتها، وكل ورك اوردر الستاتس بتاعته ايه دلوقتي، وهو بيتعامل مع انهي اسيتس وفي انهي لوكيشن. وبالتالي نقدر بعد كده نبقى نطلع احصائيات كل لوكيشن، ايه الاسيتس اللي فيها، وكل اسيتس على حده ايه الورك اوردرز اللي اتعملتها، وايه تكلفه الورك اوردر دوت، سواء كانت في السبير بارتس او الادوات او تكلفه المينتنس تيم. بعد كده بقى، بعد ما بتبقى عايز تطلع ريبورتات مختلفة لكل هذه الموديولز، عايز تطلع ريبورتات عن كل الاسيتس، عن كل اللوكيشنز، عن كل الاسيتس وعلاقتها باللوكيشن، كل الورك اوردرز بتكلفتها، الورك اوردرز والمينتنس تيم. فانت عندك عدد لا نهائي من التوافيق والتباديل علشان نقدر يبقى عندنا معلومات عن الاصول بتاعتنا، سواء كانت صناعيه او كوميونيكيشن او حتى مدنيه، انفاق، خطوط سكك حديديه، مترو، اي شيء زي ما احنا عايزين. لو احنا رحنا للسلايدز الثانيه هنشوف دي بتتكلم عن ايه. الجزء الاخضر ده بيقول لك ان انا عندي البيزنس بتاعي او السيكتور بتاعي في اسيتس جوه اللوكيشنز. يبقى انا عندي لوكيشنز مختلفه وفيها اصول، الاصول دي بفلوس كتيره جدا، عايز اوفر لها خدمه الصيانات الوقائيه والصيانات طبقا للسيرفيسز. اوكي، طيب الاسيتس واللوكيشن دي بضطر اعمل لها ورك اوردر، امر اصلاح وصيانه وقائيه، وده بيتطلب ان انا يبقى عندي انفنتوريز بارتس. يبقى انا يكون عندي قطع غيار، طبعا سيستم بيوظف كل قطع الغيار لكل الاسيتس اللي عندي،
المختلفه واسعارها ايه والدنيا ازاي وبجيبها منين، علشان اما اجي اعمل ورك اوردر مش هقدر اشتغل بدون ما يكون عندي انفورميشن عن الانفنتوري بارتس دي، وازاي مانجمنت عمليه قطع الغيار دي المختلفه في كل القطاعات لكل الاسيتس في كل اللوكيشن. وبالتالي لو شفنا هنا كده هنلاقي اللي رابط اللوكيشنز بالورك اوردر بالانفنتوري ده المينتنس تيم، ده الكوادر البشريه بتاعتي من مهندسين وفنيين اللي بيعملوا عمليه الصيانه الدوريه والاصلاحات والورك اوردرز اللي هي اوامر التشغيل. وبرضو الحاجه المتقاطعه ديت اللي هي البارتس ريكويست فور كوتيشنز، بيبقى انا عايز يبقى عندي موديولز او سيستم يسمح لي ان انا اهندل وكنترول طلب اسعار قطع الغيار من البروفايدرز المختلفين، وكمان اطلع لهم ايه؟ اطلعهم اوردر. الجزء اللي لونه الاخضر الفاتح ده بيقول لي ان انا بعد ما بعمل الكلام ده كله في خلاله فانا محتاج ريبورتس فور ايفريثينج. عايز بقى علاقه الاسيتس باللوكيشن، اسيتس معينه ايه اللوكيشنز اللي جواها، اللوكيشنز اللي جواها ايه الاسيتس دي اتعمل لها كام ورك اوردر، كل الاسيتس في اللوكيشن اتعمل لها كام اوردر، ايه الستاتس بتاع الورك اوردرز دلوقتي، ايه اللي اوبن ايه اللي اكتف ايه اللي خلص، تمام. وكل لوكيشن او كل اسيتس استخدمت انفنتوري بارتس قد ايه والتكلفه بتاعتها قد ايه، والمينتنس الناس بتوع التيم دول مكانهم فين في الديفرنت لوكيشن، وكل واحد مسؤول عن انهي نوع من الاسيتس وهكذا. وطبعا ده الموديولز بتاع البارتس والار اف كيو وهكذا. اوكي، فده البارت ده او الدياجرام ده بيشرح لنا القصه دي كلها. دي حاجه بتوضح لي ان المينتنس اسيت مانجر دوت بين نوعيه المينتنس اسيت مانجمنت سوفت وير، ودي الموديولز بتاعته اللي هم 4 موديولز. الموديولز نمره 1 اللي اتكلمنا عليها الاسيتس اند لوكيشن، السوفت وير اللي بيهندل لي اللوكيشنز والاسيت جوه كل لوكيشن، مواصفات الاسيتس ايه واللوكيشن مكانها فين والاسيتس دي مواصفاتها ايه وبنجيبها منين وبتتكون من ايه. الموديول نمره 2 اللي بيهندل عمليه الانفنتوري بارتس، قطع الغيار موجوده في انهي ستور، وهل عندي اكتر من ستور ولا لا، وكل قطعه غيار بتخص مين، والري اوردر ليفل وكل هذه الاشياء، والورك فلو بتاع طلب قطع الغيار، وازاي اعمل statistical او ستوك كاونت اللي هو الجارد لقطع الغيار دي في كل الانفنتوريز المختلفه. المديول نمرة 2 برضه في جزء اللي هو الجزء بتاع المشتريات وطلب الشراء والاوردرات بتاعت قطع الغيار. المديول 3 ده اللي هو زي ما اتفقنا اللي هو بيتكلم او بيهندل المينتنس تيم، مين الناس اللي عندي، مكانهم فين، والوظائف بتاعتهم ايه، رواتب السالاريز بتاعتهم عامله ازاي، المعدل تكلفه المهندس ده في الساعه ايه، وكل هذه الاشياء، تمام. المديول نمره 4 ده اللي هو بيهندل بقى الورك اوردرز واللي هو اوامر اوامر تشغيل العمل، وكمان الصيانات الدوريه معلومات عنها وكل قد ايه وبتخص انهي اسيتس وايه الانفورميشنز بتاعتها والكلام ده كله. وفي الاخر عندي الجزء بتاعت الروبورتات. فدي فكره سريعه عن المينتنس اسيت مانجر اللي بيندرج تحت المينتنس اسيت مانجر سوفت وير. دلوقتي هنحاول نعمل لايف ديمو على السوفت وير زي ما هنشوف. لو احنا شفنا دلوقتي اديني انا عندي دلوقتي ده المين منيو، زي ما احنا شايفين ان السوفت وير بتاعنا هو ويب بيز، انا بشغله من كروما. اوكي، ودي المين منيو بتاعتي، وده المديول نمره 1 اللي هو الاسيتس اند لوكيشنز. وجوه الاسيتس اند لوكيشن بيبقى عندي الاسيتس ريكوردز، عن كل اسيتس ليه معلومات جوه كارت او ريكورد للاسيتس دوت. وبعدين عندي الليسته بقى بتاعت الاصول دي علشان اقدر اعمل سيرش الاصول اللي في مكان معين، الاصول اللي ليها طبيعه معينه، اللي هي اقدر افلتر واطلع عدد لا نهائي. طبعا كمان الاسيتس دي فيها معلومات عن السعر بتاعها وعن كل المعلومات الخاصه بيها. وبعد كده عندي اللوكيشنز ريكورد، ده ريكورد بكل اللوكيشنز
كل الاماكن اللي تخصني انا في الشغلانه بتاعتي، سواء كنت قطاع الغاز، قطاع البترول، طاقه يعني، محطات الكهرباء، خطوط التوزيع، خطوط المترو، محطات المترو، الأجزاء المختلفة، الإشارات، كل هذه خطوط السكك الحديدية، الكوميونيكيشن، الأصول المدنية، الأنفاق، كل الحاجات دي بقدر يبقى عندي المعلومات بتاعتي عشان أقدر أستخدمها في الورك أوردرز والكلام ده كله. بالنسبة للجزء الثاني زي ما احنا شايفين، اللي هو المديول نمرة 2، اللي هو الخاص بالتحكم في المخزون والشراء بتاع قطع الغيار. فبيبقى عندي المعلومات دي كلها، ايه الشركات اللي انا بشتري منها قطع الغيار والقوائم بتاعتها، علشان برضه اقدر اطلع منها تقارير، والبرانشز ليست. انا ممكن يكون عندي مخزن رئيسي في حته وعندي مخازن فرعيه في ديفرنت لوكيشنز، وبالتالي انا لما باجي اعمل جرد ببقى عايز اعمل جرد في المكان الرئيسي والاماكن الفرعيه كلها عشان اعرف السبير بارتس اللي عندي موجوده فين وطلعت لايه. تمام. طبعا كل قطعه غيار بيبقى ليها كارت صنف. الكارت الصنف ده بيحكي لي ان هي قطعه الغيار دي بتاعت ايه وبنشتريها منين ومواصفاتها ايه وكل الترانزاكشنز بتاعتها جوه السيستم ده. طلعت القطع الغيار دي طلعت امتى، الاني ورك اوردر بتاريخ ايه، والتكلفات ايه، وهذه الاشياء. فده الجزء بتاع البارتس انفنتوري اند البرشيزز اوردر. تمام. وبرده زي هنا بقدر اطلع اوامر ريكويست فور كوتيشنز ريكوردز، كل اوامر طلب الاسعار وكل الاوردرز، وطبعا الليست والريبورتات دي الحاجه اللي انا بحتاجها. ده برضو المينتننس تيم. طبعا احنا هنتكلم عن كل الحاجات ديت. المينتننس تيم اند سالاريز، ده هنا الريكورد اللي بيبقى فيه معلومات عن كل موظف خاص بالصيانه، سواء كان مهندسين او فنيين او مديرين، والمعلومات الخاصه بالتيم بتاع كل شخص. وطبعا عندي الليسته بتاعتهم برضه. هنا بيبقى عندي ريبورتات عن التيم سالاريز، واكتر من ريبورت زي ما احنا هنشوف دلوقتي. وبعدين هنا الورك اوردرز بريفنت مينتننس موديول. هنا الورك اوردر ريكوردز بيديني معلومات عن الورك اوردر دوت رقمه ايه، انا هشتغل على انهي اسيتس في انهي لوكيشن، مين الناس اللي هتشتغل جوه الورك اوردر دوت، ايه الادوات اللي انا هستخدمها جوه الاوردر دوت، ايه قطع الغيار، ايه تكلفه الاشياء دي كلها، الستيتس المختلفه بتاع الورك اوردرز ده. يعني ده اوريدي اكتيف، ده اوريدي كلوزد، ده واقف علشان خاطر مفيش قطع غيار، وهذه الاشياء. فده بيخليني ده الكور بتاع عمليه الورك اوردرز، عمليه الصيانه للاسيتس اللي بفلوس كتير جدا، اللي بينظم لي التيم، المينتنس تيم مع السبير بارتس، مع مع الاوقات، مع الصيانه الوقائيه، مع كل شيء. وفي النهايه بقى بيبقى انا عندي بعض التقارير زي ما احنا شايفين. اوكي. بحتاجها يعني زي ايه، زي انا الورك اوردر تيم ليست، كل ورك اوردر مين استخدمه، يعني التيم ممبر ده اللي هو الراجل اللي جوه الصيانه اشتغل في انهي ورك اوردر، وكل ورك اوردر اشتغلت في ناس ايه، والورك اوردر تول ليست. يعني انا ببقى عايز اعرف التولز المختلفه اللي انا استخدمتها جوه الورك اوردرز المختلفه، وممكن اطلع التولز المختلفه لورك اوردرز خاصه باسيتس معينه او خاصه ب لوكيشن معينه، كل الاسيتس اللي جوه اللوكيشن معينه. اوكي. هنبتدي دلوقتي نستعرض بعض هذه الاشياء. فانا لو رحت للاسيتس ريكورد اهو. تمام. طبعا انا هعمل لوجين. اوكي. هخش انا للاسيتس ريكورد. تمام. الاسيتس ريكورد زي ما احنا شايفين بيبقى عندي اسم الاسيتس، اساين لمين، الايتم اسمه ايه، الموديل بتاعه، السيريال نمبر،
اللوكيشن بتاعته، اللوكيشن بتاعته ده الانترنال اسيتس اي دي، ده انا اشتريته امتى، دخل الخدمه امتى، كل المعلومات دي، قيمته الفعليه، البوك فاليو بتاعته قد ايه. فدي المعلومات الايه، هنا الديبارتمنت قطع الغيار دي انهي قسم بيستخدمه. فانا لو شفت كده بلاقي مثلا انا عندي 11 ريكورد هنا، ال 11 اصل. هنا بخش الاسيتس نمره 2، ده الاسيتس نمره 3، بيقول لي ان ده اسمه زد ار اي ار دي، ده طبعا اختصار لاي اسيتس عندي، وبيقول لي ان ده المسؤول عن الاسيتس ده هو شريف خيري محمد، وده الايتم بتاعه، وده الموديل بتاعه، وده السيريال نمبر، وده الاي دي بتاع الاسيتس، واللوكيشن بتاعته. هنا المونيب ستيشن والجيزه، والتاريخ، والمدير يعني اسم المدير، ورقم التليفون الارضي بتاعه. تمام. وزي ما قلت احنا امتى دخل وامتى اشتغل، كل هذه المعلومات بتاعت الايه، بتاعت الاصول المختلفه. طبعا اقدر اعمل سيرشنج ان اجيب باللوكيشن معينه الاقي اسيتس معينه فين، او لوكيشنز معينه ايه كل الاسيتس اللي جواها. لو انا عايز اروح للمين منيو، انا هو كده رحت للمين منيو. لو عايز اشوف ليست الاسيتس بتاعتي اهو، فبيقول لي ان انت هرجع هنا كده اهو. اوكي، دي لسته بالاسيتس بتاعتي، كل الاسيتس بتاعتي. هنا الانترنال اسيت اي دي، والاسيتس نيم، والموديل، لسته بكل الايه، بكل الاسيتس بتاعتي، المعلومات الخاصه جوه السيستم بتاعي اللي انا بشتغل عليه. طبعا اقدر اقول له والله انا عايز اعمل فايند. اوكي، فيقول لي انت عايز تدور على انهي لوكيشن. اقول له والله انا عايز ادور على الاسيتس اللي جوه الجيزه ستيشن. بعدين اقول له بيرفورم فايند. اوكي، فبيقول لي والله انت حاجه هنا تاني، اقول له بيرفورم فايند تاني. اوكي، ندور على انفورميشن فيها معلومات. بعدين نقول له هنا بيرفورم فايند. اوكي، فهنا بيقول لي اللي انا لقيت اسيتس واحده، اللي هو الاي دي بتاعها اي اس تي 007، وده الاسيتس نيم بتاعها، وده الموديل، وده الاساين تو مو، وده الديبارتمنت بتاع القصه دي كلها. وده اللي موجود فين؟ موجود في المونيب ستيشن. ده معناه ان لو كانت المونيب ستيشن فيها اكتر من اسيتس كنت اقدر اطلعهم. فانا بقدر بالليسته بتاعت الاسيتس دي اقدر ادور على بالتايب بتاعها، اعمل فلترنج بالتايب، اعمل فلترنج باللوكيشن، اعمل فلترنج بالديبارتمنت، يعني ده قسم الكهرباء او اسم الاشارات او كل هذه الاشياء اللي انا عايز اعملها. فما بقول له شو اول تاني، فبيرجعني فين؟ بيرجعني تاني لكل الاسيتس اللي موجوده. طبعا اقدر اطبع الاسيتس دي زي ما احنا عايزين. وبعدين انا لو انا رحت للمين منيو كده، اوكي، فده الاسيتس والاسيت ليست بالتلقائيه ان اللوكيشن ريكورد بيبقى موجود، اسم اللوكيشن، مكانها فين، رقم التليفون، المدير، كل المعلومات الخاصه باللوكيشنز بتاعتي. يعني انا لو فضلت اعمل كده، اوكي اهو عمال اتحرك من ريكورد لريكورد عشان يجيب لي اسماء اللوكيشنز اللي عندي، اللي بيبقى بستخدم الكلام ده كله ان ده بيبقى جوه زي ما احنا عارفين، بيبقى فيه جوه اللوكيشنز دي بيبقى فيه اسيتس متنوعه. فانا ببني الداتابيز بتاعت اللوكيشنز بتاعتي، وببني الداتابيز بتاعت الاسيتس، والداتابيز بتاعت السبيد بارتس عشان استخدم كل الحاجات دي في الورك اوردر في المين منيو بنفس الآلية. لو انا عايز اشوف اللوكيشنز دي ليست اهو، خلاص بيقول لي دي كل الاماكن بتاعتك، دي كل اللوكيشنز بتاعتك، كل لوكيشن فيه الكود والنيم والادرس والتليفون والفاكس والايميل ومين المدير المسؤول. فانا عندي معلومات كامله عن اللوكيشنز بتاعتي اللي بالطبيعه هيبقى جواها different assets. لو انا رحت المين منيو، تمام، المينتنس تيم ريكورد اللي هو الريكوردز بتاعت
الريكوردز بتاعت الاشخاص. تمام. فهنا انا عندي ناجي، ده اسم المهندس ناجي، اوكي، والميد نيم وكل المعلومات بتاعته، مين المدير بتاعه، القسم اللي بيشتغل فيه، مثلا ده في التليكومنيكيشن سيستم قسم الاشاره، اوكي، والاي دي بتاع الموظف، وهو بعقد ده حديث الشغل ولا من زمان، وهو نوعه كان شغال بكونتراكت ولا شغال بصوره مؤقته. تمام. وهنا بيبقى موجود الايصال بتاع الرواتب بتاعه بتاع كل شهر، قبض ايه وايه مفردات المرتب يعني، وهنا الليسته بقى بتاعت كل شهر عمل ايه. فانا بتبقى عندي معلومات عن الموظف، وكمان عندي معلومات عن المعلومات الماليه بتاعته لما بيقبض كل شهر، وهنا المعلومات بتاعته هو غاب امتى وايه سبب الغياب والكلام ده كله، لان ده بيأفكت فيه المرتبات. فده قاعده بيانات لكل المهندسين المينتنس تيم والفنيين شغالين في انهي حته، وايه المعلومات بتاعتهم والكلام ده كله. وبرضه بالتالي انا اقدر اشوف الكلام ده ايه، اقدر اشوف الكلام ده ليست بنفس الآلية. كل شخص ده شغال في التليكومنيكيشن سيستم، دي الاقسام الايه، الاقسام المختلفه زي ما احنا شايفين اهو. ده شغال في السنترال كنترول اللي هي التحكم المركزي. كل الاقسام بتاعتي فيها موظفين مختلفه، وطبعا اقدر اطلع بقى كل قسم فيه الفنيين اللي فيه والمهندسين اللي فيه ومين مديرهم والامبلوي اي دي والتفاصيل دي كلها. اقدر سيرش بنفس الطريقه ان انا بقول له انا عايز اعمل فايند، اوكي، فبقول له والله انا عايز دلوقتي كل الناس اللي في السنترال كنترول يونت بس. لما بعمل كده بيقول لي انا لقيت 4 في وحده المركزي، ادي 1 ادي 2 ادي 3 اهو بيعمل، اوكي. طب اقول له لا والله شكرا، وبعدين اقول له لا والله طب انا عايز الناس اللي في الباور سبلاي، وحده الكابلات والباور سبلاي اهو. فبيقول لي والله انا لقيت برضو 4، اوكي. طبعا انا يعني مدخل كل قسم فيه 4 5 موظفين، تمام. وبالتالي انا كده بيبقى عندي حصر بكل الاقسام، مين المينتنس تيم اللي فيهم والجوب تايتل بتاعهم ايه وبيشتغلوا فين والكلام ده كله. بعدين اقول له هنا شو اول، بعدين اقول له هنا وديني المين منيو. وبالتالي لو انا رحت الانفنتوري، اوكي، هنا بيقول لي ان انا عندي دي كلها اماكن الستورز بتاع السبير بارتس. ممكن يكون عندي اكتر، عندي مخزن فرعي للسبير بارتس وعندي مخازن فرعيه، طبعا كلهم فيهم ايتمز، فانا اقدر اسيرش واعمل احصائيات على المالتي انفنتوري لوكيشن. بعدين اقول له طيب وديني الى المين، وديني الى المين منيو، فوداني ايه للمين منيو. لو احنا عايزين نشوف كارت الصنف بتاعه اي ايتم من الايتمز اهو، انا لو انا عملت كده اوكي اهو، هاجي في الاخر خالص كده مثلا، اوكي. فهنا بيقول لي ان انت هنا بيقول لي ان انت عندك 579 كارت صنف. كارت الصنف فيه الانفنتوري، اسم المخزن ده من الانفنتوري، اسم المكنه اللي بتخص كارت الصنف دوت، يعني قطعه الغيار دي تخص مين، عملنا موديفيكيشن امتى، يعني امتى دخلنا عملنا اكسسنج للقصه دي كلها. البارت كود، الكود بتاع البارت نمبر والشركه اللي بنشتري منها، وكل المعلومات بقى والموديل يير بتاع السبير بارتس دي بتخص انهي موديل لانهي مكنه. فدي كلها معلومات عندي. ولو عايز ان انا لو انا عايز اعمل ترانزاكشن، اوكي، فانا بعمل كده، تمام، وبدخل التاريخ كده اهوت، تمام، وبدخل كل المعلومات الخاصه بتاعتي علشان
اعمل ترانزاكشنز عندي، واقدر اعمل احصائيات ايه اللي طلع والكلام ده كله. فكارت الصنف ده بيبقى فيه كل المعلومات عن والترانزاكشن، كل المعلومات والترانزاكشن عن السبير بارتس المعينه دي. طبعا اقدر اعمل ليست واقدر اسيرش واقدر اعمل كل هذه الاشياء. انا لو رحت للمين منيو تاني، اوكي، اهم حاجه دلوقتي ان كل الحاجات اللي احنا شايفينها دي بتصب في الورك اوردرز. فانا لو رحت كده الورك اوردرز، انا عندي دلوقتي زي ما احنا شايفين عندي 17 ورك اوردر اهو، ورك اوردرز كامله في كل التفاصيل بتاعتي. لو دخلنا على ورك اوردر معينه بيجيب لي الاسيتس اي دي وال الصيانه الدوريه بتاعته ايه خطواتها، والورك اوردر نمبر، واسم الاسيتس ايه، والديت موديفايد امتى، ومين اللي عمل موديفيكيشن، وعملنا ده امتى، التاريخ اللي احنا عملناه، وده رايح لانه لوكيشن، والادرس بتاعها ايه، ومين المدير، كل هذه التفاصيل. تمام. ولو احنا شفنا هنا بيقول لي ده البي ام فريكوانسي ده بيتعمل امتى، فده بيتعمل كل طبعا انواع في كل اسبوع، في كل شهر، في كل سنه كده. فبيجيب لي التفاصيل بتاعتي. هنا الورك اوردر تيم اللي مسؤول عن الورك اوردر دوت، ففي التواريخ وفي اسم الشخص وفي الوظيفه بتاعته وفي هيشتغل كام ساعه والتكلفه بتاعت كل ساعه قد ايه، والاجمالي التكلفه بتاعت عدد الساعات دي. تمام. ولو انا نزلت تحت هنا فبيقول لي ان الورك اوردر تيم بتاعي للورك اوردر دوت التكلفه بتاعته هو 250. طب افرض انا عايز اضيف حد من الحدود، فبعمل كده اهو. تمام. فبيقول لي انت عايز تضيف مين من الموظفين، فانا بدور هنا على الموظف اللي انا عايز اضيفه، اللي هو موظف الصيانه، سواء كان فني او اي حد. اوكي. وبعدين باجي هنا بيقول لي الريت بتاع الراجل ده قد ايه، فبقول له الريت ده بتاع الراجل ده 250. طبعا ممكن انا التفاصيل دي تكون ثابته، وبعدين يعني اللي هو الريت بتاع الموظف، وبعدين ده هيشتغل 10 ساعات. اول لما بعمل كده بيقول لي والله انت تكلفه الراجل ده في الورك اوردر ده 2500. فبقول له رجعني تاني للورك اوردر. اوكي. فهلاقي اوريدي تكلفه ان الراجل ده ضفناه. اوكي. وايه وضفنا البيانات بتاعته وكل شيء. لو انا بصيت هنا هلاقي ان تكلفه الورك اوردر ده التيم تكلفته 2750. انا برضو بحتاج ان يبقى عندي الورك اوردر بارتس دي، البارتس بتاعتي اللي انا هستخدمها في الورك اوردر دوت، وكم يونت من البارتس دي وتكلفتها ايه وكل حاجه. زي ما انا عندي تكلفه الورك تيم، عندي برضو تكلفه السبير بارتس كوست. بنفس الطريقه لو انا عايز اضيف سبير بارتس، فبيجي هنا كده يقول لي والله ادي البارتس بتاعتي، اقدر اختار الكود بتاعي بالاسم. وبعدين بيقول لي والله ان اليونت كوست بتاعت قطع الغيار دي 120. طبعا انا اقدر على طول لما اختار البارت نمبر يجيب لي التكلفه بتاعتي على طول بتاعت اليونت كوست. وبعدين بقول له انا عايز حتتين منها. اوكي. يعني تو بارتس منها. فبيقول لي والله ان السبير بارتس والعدد ده هيكلفني 240. تمام. فلما ارجع تاني الى الورك اوردر ريكوردز هيقوم جايب لي تكلفه، اصبح عندي تكلفه جديده للسبير بارت كوست. وبنفس الطريقه اقدر اجيب الادوات التولز اللي انا عايز استخدمها للاصلاح في الورك اوردر دوت. وبعدين بيبقى عندي هنا التوتال ورك اوردر كوست. يبقى الورك اوردر ده خلاص جاهز وفي الستاتس بتاعتي. لو انا زي ما هنشوف. وده طبعا ممكن اقول له والله رجعني هنا تاني. اوكي. لو رحت قلت له الورك اوردر ليست، هنا بقى يجيب لي كل الورك اوردرز، تفاصيل الورك اوردرز اللي انا اشتغلت عليه. هنا الورك اوردر نمبر، هنا الديت موديفايد، هنا دخلت انا المعلومات بتاعته امتى، ده اللوكيشن نيم بتاعي، ومين المدير، والاسيتس بتاعتي لونها ايه، والاسيتس نيم، كل هذه التفاصيل بتاعتي كليسته. وطبعا ممكن اسيرش ان اطلع الورك اوردرز الخاص بيه
لوكيشنز معينه او اسيتس معينه او اسيتس معينه جوه لوكيشنز معينه. يعني لو انا جيت قلت له والله انا عايز افايند، فيقول لي انت الاسيتس كود بتاعتك ايه، فبقول له والله انا عايز الكود دوت، تمام، وبعدين اقول له هنا بيرفورم فايند، فبيقول لي والله ان الاسيتس دوت يتعمل له وان ورك اوردر، وده الموديل اللي جوه الاسيتس، وده اللوكيشن بتاع الاسيتس، ومين المدير، وهذه الكلام. بقول له طب شكرا، هاتهم لي كلهم، خلاص، يقوم جايبهم لي كلهم زي ما احنا عارفين. طب خليني اقول له انا عايز افاين تاني، اوكي. طبعا ممكن ادخل اي معلومات هنا زي ما احنا عايزين، فوالله اقول له والله انا طيب انا عايز اجرب الكنترول مين بارت، وحده الكنترول الرئيسيه، وبعدين اقول له سيرش. بيقول لي والله ان الكنترول مين بارتس دي عندي 2 ورك اوردرز، الاثنين ورك اوردرز ده واحد في اللي هو تبع الاوبر ستيشن. طبعا لو كان عندي الكنترول مين بارتس دي في حتت مختلفه كان هيجيبهم لي، تمام. ودي كل المعلومات بتاعتي. لو انا عايز اجيب التفاصيل بتاع اي ورك اوردر من جوه الليسته بتاعتي، بس اعمل كده يقوم موديني الى الريكوردز بتاعي زي ما احنا زي ما احنا عارفين. طبعا عندي تقارير متنوعه نقدر هنا الورك اوردر كارد فور برنت. لو انا عايز اطبع الورك اوردر دوت عشان استخدم ان يبقى فيه ورق وسيجنتشر والكلام ده كله، فده لي اوت علشان اما اطبع او ممكن اطلعه بي دي اف، فده لي اوت مسؤول عن الورك اوردرز اللي هطلعها بي دي اف واعمل لها بابلشنج او شيرنج مع الموظفين او ان انا اطبعها. يبقى ده الجزء المسؤول على الورك اوردرز وخطط الصيانه المختلفه وهكذا، اوكي. زي ما احنا شايفين السيستم ويب بيزد، في انتجريشن بينه وبين كل العناصر، بيخليني اعمل بروتكتيف طبعا، بيخليني اعمل احصائيات، بيخليني اعمل ورك فلو، بيخليني اتراك قطع الغيار، اتراك الورك اوردرز، اتراك الاصول بتاعتي مكانها فين، كل هذه الاشياء. وده ده اللي بيسموه المينتنس اسيت مانجمنت. طبعا السوفت وير ده بقدر ابيعه بكذا شكل. بقدر ابيعه ستاند الون ابلكيشن، هي 1 اور 2 يونتس، اتنين ديسكتوب ابلكيشن عندي، بقسم الفلوس دي عليهم، يعني المشتريات والمخازن يبقى على مكنه، والورك اوردرز والمينتنس تيم يبقى على مكنه ثانيه، او ببيعه ويب بيزد اون سايت، يعني بيبقى عندنا سيرفر وبنحط عليه التطبيق دوت، والناس بتاكسسه من جوه. عندي 5-6 لوكيشنز بقى، 5-6 ديبارتمنت، تقدر الناس تاكسس الداتابيز دي ويب بيز، او ان انا اشتغل بيه كلاود. لو انا عندي بقى ناس كتير قوي وعايز اشتغل كلاود، بنقدر نعمل هوستنج للكلام ده كله هناك، وطبعا كل حاجه ليها تكلفه زي ما هنبقى نشوف كده بعدين. فزي ما انتم شايفين حاجه بسيطه جدا، لكن قوتها في البساطه بتاعتها. اقدر اكنترول كل المينتنس اسيت مانجمنت بروسيس. عندي اصول بفلوس كتيره جدا لازم احافظ عليها في مجال الطاقه، في مجال الغاز، في اي مجال من المجالات، المجال الفندقي، المجال الرياضي، الاتصالات، المواصلات، خطوط السكك الحديديه، المترو، الخ محطات الكهرباء، خطوط التوزيع، اي شيء طبعا، في اي لوكيشنز وكده. وده هو العمود الفقري اللي بيربط كل عناصر الصيانه للاسيتس اللي بفلوس كتيره دي. واقدر اطلع عدد تقارير لا نهائيه بسكه المينتن الريكوردز اللي عندي حالتها ايه دلوقتي، يتعمل لها كام اوردر، انا اشتريتها بكام، ومكلفينها قد ايه، والانتاجيه بتاعتها قد ايه. شكرا جزيلا.